اهلا بيكم فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا فاحنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. ميعادنا كل يوم حد وخميس الساعة 9. الخيال العلمي من اكتر عناصر الافلام اللي بتوريك السيناريو الحلو من الوحش، لان الفيلم كله بيعتمد في الاساس على خيال المؤلف اللي بيقدر يخترع عصر او عالم او احداث تقدر تشد معاها المشاهد، اللي بيفضل النوع ده برضو من الافلام بسبب المؤثرات البصرية اللي بتبقى قوية جدا في أفلام الخيال العلمي. ده غير برضو عنصر الأكشن اللي بيكمل حلاوة الفيلم. عشان كده احنا النهاردة بنرشح لكم أفضل 5 أفلام خيال علمي تستحق فعلا المشاهدة، وفيها كل العناصر الثلاثة اللي قلنا عليهم. وفعلا كل فيلم بيقول لنا أحسن من التاني. حلقة مميزة جدا جدا، اوعى تفوتها. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. في المركز الخامس معنا فيلم حلو جدا من إنتاج 2021. الفيلم اللي شدني ليه وخلاني أتابعه الصراحة هو تعليقات الجمهور عليه في مواقع التقييم، كانت إيجابية جدا. هو فيلم بوس ليفل، الفيلم اللي بيحكي عن روي بوليفار، وده عميل سابق في القوات الخاصة اللي بيصحى كل يوم يلاقي نفسه بيعيد اليوم اللي اتقتل فيه، اليوم اللي اتكرر معاه أكتر من 200 مرة، وكل مرة يصحى يلاقي مجرم مختلف بيقتله بطريقة مختلفة وسلاح مختلف، لدرجة إن تكرار اليوم واختلاف طرق موته خلته حتى مش فاضي يعرف هو مين اللي قتله أو إيه السبب في موته، أو حتى إزاي يقدر يخرج من دوامة الزمن دي، لحد ما بيقرر يركز شوية على اليوم اللي سبق موته عشان يقدر يحلل إيه الأسباب اللي كان وراه، واللي كان فاكره إنه راح لمراته الشغل بتاعه اللي كانت بتشتغل فيه على اختراع جهاز جديد هيغير كل البشرية. يا ترى بقى هيقدر يعرف إيه اللي حصل له ومين اللي ورا الموضوع ده؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. They have an army. All I have is time. I need to learn how to fight with a sword. Someone's been the busiest little beaver. I've been waiting for this for a long time. في المركز الرابع معنا فيلم روعة من إنتاج 2019، واحد من أجمل أفلام الخيال العلمي اللي ممكن تشوفها، وهو فيلم أليتا باتل أنجل. الفيلم اللي بتدور أحداثه سنة 2563 بعد 300 سنة من تدمير الأرض بسبب حرب كارثية حصلت فيها اسمها حرب السقوط، واللي قسمت الأرض لمدينتين، مدينة متعلقة فوق في السماء فيها كل التكنولوجيا واسمها زالم، ومدينة على الأرض فيها كل الخردة واسمها المدينة الحديدية، اللي بيلاقي فيها بالصدفة دكتور دايسون وهو بيدور في الخردة بيلاقي نص جسم روبوت فيه دماغ بشرية شغالة، وبيقرر انه ياخده معاه العيادة، وبيقرر انه يكمل الروبوت ده اللي بتصحى تلاقي نفسها أليتا اللي مش فاكرة أي حاجة من الماضي بتاعها خالص، واللي في يوم بالصدفة بتتعرف على الشاب هوجو، الشاب اللي كل حلمه انه يطلع مدينة زالم دي، لحد ما فيجي يوم وتكتشف أليتا ان الدكتور دايسون كل يوم بيصحى بالليل ويتخفى ويخرج من البيت، ولما بدأت تشك فيه وقررت انها تراقبه اكتشفت عالم كبير جدا ما كانش تعرف عنه اي حاجة. يا ترى بقى هي اكتشفت ايه اللي هيحصل؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده. Alita, they will come for you. I'll have to face them head on. I'm gonna need you to stand way back. Tonight is not a game. It is a hunt. Across this new river. I'm with her. في المركز الثالث معانا فيلم روعة من إنتاج 2018، مش من أفلام الميزانية الضخمة إنما قدر يحقق نجاح قوي وتعليقات إيجابية جدا جدا من المشاهدين. هو الفيلم الممتع أبجريد، وبيحكي الفيلم عن جراي، وده ميكانيكي عربيات في عالم ووقت بتسيطر عليه التكنولوجيا على كل حاجة فيه بشكل رهيب جدا، ودي الحاجة صراحة اللي مش بيحبها جراي، اللي شايف إن التكنولوجيا دي قللت قوي من قيمة الإنسان في الأرض، على عكس مراته آشا اللي بتحب التكنولوجيا جدا وخصوصا عربيتها المتطورة جدا جدا، واللي لما في يوم وهم رايحين يعملوا مقابلة مع عميل من ملوك التكنولوجيا دول العربية بتاعتها اتقلبت وفقدت السيطرة وعملت حادثة
ومن حظهم الوحش إن العربية دي اتقلبت في مكان في عصابة مجرمين اللي لما لقوا العربية قرروا إن هم يخلصوا على آشا قدام جراي اللي الحادثة خلته ما بيقدرش حتى يتحرك لأنه سببت له شلل تام، لحد ما هيجي يوم ويجيله عرض من العميل اللي كان بيزوره آخر مرة واللي بيعرض عليه إنه يركب له شريحة اسمها ستيف. الشريحة دي هتقدر ترجع له حياته تاني، واللي اعتبرها جراي إن دي فرصته الوحيدة عشان يقدر يوصل للمجرمين اللي عملوا كده في آشا. يا ترى بقى هيقدر يوصل لهم ولا لأ؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. If you are involved in this somehow, then you need to let me know. Well, I was in the area, detective. There was a gun implanted inside his hand. Stan, what do you think I should do? Move, Gray. You are persistent. I cannot allow us to be killed. We are going to finish the job we started. في المركز الثاني معنا فيلم روعة من إنتاج 2017 من بطولة جماعية لرايان جوسلينج وأنا دي أرمس وهاريسون فورد، هو الفيلم الروعة بليد رانر 2049 اللي بتدور أحداثه بعد 30 سنة من أحداث الجزء الأول اللي انتهى سنة 2019، ودلوقتي بقى احنا سنة 2049 اللي بقت فيه الروبوتات البشرية أو الريبليكنتس هي اللي بتسوق العالم كله، لكنها خلاص بقت محظورة رسميا. ودي بقى الشغلانة بتاعة البليد رانر الجديد كي، هو الضابط اللي مسؤول عن انه يدمر اي ريبليكنتس غير شرعي من المجتمع. وفي اثناء شغله اليومي بيكتشف كي بقايا هيكل عظمي في صندوق، واللي بعد لما حللوا الصندوق ده اكتشفوا انها الريبليكنتس ماتت اثناء عملية قيصرية. الكشف ده اللي لو تعرف هيهز المجتمع كله لانه ممكن يعمل حرب ما بين البشر والريبليكنتس، وده اللي خلى رؤساء كي في الشغل يكلفوه انه لازم يدور على الطفل ده لو لسه عايش باي تمن. يا ترى بقى هيقدر يوصل للحقيقة ولا لأ؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. Bring it to me. They know you're here. I always told you, you're special. Your story isn't over yet. There's still a page left. في المركز الأول معنا واحد من أجمل الأفلام اللي ممكن تتفرج عليها، ولو لسه ما شفتوش ما تترددش وادخل اتفرج عليه قبل ما ينزل الجزء التاني منه قريب جدا. هو الفيلم الروعة دون اللي قدر يفوز ب6 جوائز أوسكار عشان يبقى تاني أنجح فيلم خيال علمي بعد فيلم ماد ماكس فيوري رود. بيحكي الفيلم الروعة بقى عن إمبراطور بيحكم نظام عالمي من الكواكب اللي بتسكنها عائلات غنية جدا ليها وزن سياسي كبير جدا. النظام التجاري بين الكواكب دي أو العائلات دي قايم على حاجة اسمها التوابل اللي من غيرها يستحيل إنك تسافر بين الكواكب ويتوقف كل نظام التجارة في الكون كله. التوابل دي اللي موجودة في كوكب اسمه أركيس، وده كوكب صحراوي سكانه ضعاف جدا وبيتحكموا عن طريق جيوش كواكب تانية أقوى منهم. بيحكي الفيلم بقى عن عائلة ليتو أرتاديس اللي كلفوا الإمبراطور بأنه يكون حاكم لكوكب أركيس، والصراعات الشديدة جدا اللي هيقابلها هو وابنه بول في حماية الكوكب والتوابل اللي بتعتبر هي الحياة. يا ترى بقى إيه اللي هيحصل؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحقه بكل جدارة يكون هو المركز الأول معانا في حلقة النهاردة. All of civilization depends on it. The future. I can see it. I must not fear. Fear is the mind killer. My Lord Duke. Where the fear is gone, only I will remain. Go, go, go! لو عجبتك ترشيحات النهارده اعمل لايك للفيديو وسيب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.